يفتح بايده ويريده. شنو رايا يما حبيده كل بدويه وتحتفل بالورد والياس يا هلا بعباس. بك أسافر وبك أحاور وبك أصول وبك أنتصر وبك أموت وبك أحيا. أسلمت نفسي إليك وفوضت أمري إليك. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أنك خلقتني وسررتني ورزقتني وسترتني، ومن بين يدي العباد لطفك خولتني، وإذا هربت رددتني، وإذا عثرت أقلتني، وإذا مرضت شافيتني، وإذا دعوت أجبتني. سيدي وارض عني فقد أرضيتني. اللهم اجعلني كما تحب يا الله. اللهم صل على محمد وآل محمد.